السلام عليكم يا جماعه، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا قلت بقى اطلع لكم بوشي على طول. يعني دلوقتي في موضوع انا عايزه اتكلم فيه. الموضوع ده مقرف قوي الصراحه، مقرف جدا. دلوقتي بشوف الشباب اللي بتطلع على التيك توك، اللي بتعمل، اللي متقمصه دور الستات قوي قوي، اللي هي اساسا بعد كده تحس ان لو هو اتعامل كراجل ما مش هتقتنع ان هو راجل اصلا. فانا بس عايزه اعرف ليه بتعملوا كده؟ ليه بتطلع تعمل، تلبس فستان فرح وتلبس عباية وتلبس مش عارفة ايه سواريه وباروكة وميك اب تعمل كل ده ليه؟ ليه تلبس آه، كاشمايو، تلبسوا طرح؟ يعني بتعملوا حاجات كتير جدا. انا اساسا انا نفسي ما بعملش الهبل اللي انتوا بتعملوه ده. طب انا عايزه اعرف ليه تشتهروا، تطلعوا ترند، تاخدوا فلوس، بس يعني ازاي آه، هتاخدوا فلوس على حاجة انتم آه يعني حاجة مقرفة بتعملوها زي كده ازاي؟ وعايزة اسأل اهاليهم. انت كأب، كأم، انت خلفتي، اول ما خلفتي قالت لك مبروك خلفتي ولد، مبروك خلفتي ولد. الاب قال الله سندي في الدنيا، سندي في الدنيا وسند بناتي. طيب انت كأب وانت كأم لما تشوفي ابنك داخل عليكي فستان فرح، فستان فرح، بتبقي مبسوطة؟ يعني بتبقي مبسوطة ان ابنك داخل عليكي فستان فرح، ولا عشان بيجيب لكم فلوس فانتوا بتسكتوا؟ يعني بتبقي مبسوطة ان ابنك آه لابس باروكة، حاطط ميك اب، آه بيرقص قدامك زي الحريم، بتبقى مبسوط؟ يعني انت كأب بتبقى مبسوط؟ يعني بتفتخر كده وتقول اه ده سندي؟ يبقى سندك معلش ولا سند اخواتك من اي اتجاه؟ اذا كان هو ممكن في فرح بنتك يلبس فستان زي اخته، يعني اذا كان هو في فرح بنتك ممكن يلبس فستان سواريه وباروكه، ساعتها انت هتسقف له وتقول الله يا ابني ده سند عالي. طيب لما جوز بنتك يتخانق مع بنتك، يا ترى هتاخد ابنك معاك في القعده؟ هتقدمه ازاي؟ هتقدمه للي قاعدين ازاي؟ هتقول له ايه؟ هتقول لهم ايه؟ ابني الولد البنت، ابني اللي بيطلع على التيك توك ولا على مواقع التواصل الاجتماعي بيلبس فساتين؟ مش معقول، مش معقول ما تعرفوش ابني ده؟ ابني مشهور جدا بلبس فساتين الفرح، ده ابني مشهور جدا بالباروكه اللي بيلبسها، ده ابني مشهور جدا بهز الوسط. هتطلع تقول كده؟ يعني هتبقى مبسوط وانت داخل تقول تفتخر بابنك وهو بيلبس فستان وكل اللي بيعمله؟ انت بتستفاد ايه؟ بيدخل جيبك فلوس؟ طب هتستفاد ايه في الاخره يعني لما تموت؟ يعني لما انت كأب تموت والمفروض انك هيسد مكانك، يقف مع اخواته، يبقى ظهر لاخواته، ازاي؟ هيبقى قدوة ليهم ازاي؟ انا نفسي اعرف. الام بقى لما تيجي المفروض انت تشدي جسمك كده بابنك، هتقولي ايه برضه؟ تقولي ايه لما تروحي تقدموا له، تقدموا له على عروسة؟ لما تتقدموا العروسة هتقولوا لها ايه؟ هتقولي لها ايه؟ على فكرة اللانجيري ليكي ولابني، ما هو اه يعني الفستان كده كده مش هيلبس بدله، كده كده ابني هيلبس فستان. يعني ما ت... مش ما تختلفوش سوا، انتوا الاتنين يبقى هاتوا لانجيري واحد. انا مش فاهمه. انت سعادتك لما تروحي تقدمي له على عروسه، تتقدمي العروسه له، هتقولي لهم ايه؟ مع ان انا شايفه ان في ابهات كتير واهالي كتير دلوقتي بقت بتوافق على المناظر دي لاولادها، لبناتها. واللي بيحصل ايه؟ يا بيضربها في الشارع وكلنا عارفين، يا اما بيخونها وبعدين قوي تتطلق وتيجي بعيل، وبعدين يطلعوا يعملوا ترند لنفسهم بفضايحهم مع اولادهم وفضايح اللي هم بيعملوها. يا اما واحده منهم تبقى جوزها يخلص عليها. طيب انت بقى، انت كأب بقى وام، استفدت ايه؟ استفدت ايه لما خلفت مكتوب في البطاقه ذكر، ذكر وفي الحقيقه لا؟ يعني في الحقيقه لا. انا عايزه اعرف انتوا بتستفادوا ايه؟ الشخص اللي بيطلع يعمل كده بتستفاد ايه؟
لما تطلع تلبس واحده ست وتعمل الهبل اللي انت بتعمله ده، وتخش تزغرط وتجيب صحابك يلبسوا زيك. ومش انا الصراحه بشمئز منكم، مناظركم بتخلي الواحد يشمئز. الحمد لله ما اتفرجش عليكم، انا لو شفت لقطه كده تف عليكم بمشي، والله العظيم. طبعا اعلامنا التافه اللي بيستضيف الاشكال دي هو اللي بيكبر الاشكال دي، طبعا غير المتابعين اللي بيتابعوه يقولوا برافو، والله يا ده انت بتموتنا من الضحك، يا انتوا يعني انتوا، انا شايفاكم منافقين. انا شايفه ان انتم لو واحد جالكم اتقدم لحد من عيالكم بالمنظر ده هتقولوا لا، بس انتوا بتروحوا تطبلوا له وتسقفوا له ليه؟ انا ما اعرفش، انا ما اعرفش. المناظر دي آه تكسف قوي. ومش هقول تكسف المصريين، ومش هقول لا لا لا، لان كل بلد فيها الاشكال دي، كل بلد شفناها، وكل بلد فيها اللي بيلبسوا زي الحريم، بس احنا لينا عادات وتقاليد غيرهم خالص يعني. اللي بتشبه بالنساء، واللي بتشبه بالرجال، واللي بتتشبه بالرجال يعني. مش عارفه، مش عارفه انتوا طايقين نفسكم ازاي. احنا مش، انا نفسي مش طايقاكم، انا عن نفسي مش طايقاكم. انتوا طايقين نفسكم ازاي؟ يعني انتم طايقين نفسكم؟ اهاليكم، انا نفسي اسال اب، انا نفسي اشوف اب منهم اساله كده، اقول له انت طايق نفسك ازاي؟ طايق ابنك ازاي؟ ازاي لما يجي لو هو دخل ابنك من البيت اتاخر ودخل، هتقول له ايه؟ هتقول له ايه؟ المفروض تخاف عليه بقى. المفروض تقول ايه في بنت تخش الوقت ده؟ انت المفروض تقول له لابنك كده، في بنت تخش في الوقت ده البيت؟ ما ينفعش، ما ينفعش. يا ترى لما بتنزلوا تشتروا لهم حاجات للهدوم ولا بتاع، بتشتروه طبعا للمحلات الحريمي مش الرجالي؟ اصل انت كأب وكأم انت مش مخلف راجل، انت كده مش مخلف راجل، انت خلفت واد وبت، واد بت، او بت واد، لان البنت بتبقى كارفه عليه اكتر. انا مش عارفه اقول ايه الصراحه، انتوا مقرفين قوي. وده الموضوع ده كان شاغلني من زمان، وكان نفسي اتكلم فيه بس ما كانش فيه وقت. فربنا يسهل وربنا يهديكم، ربنا يهديكم ويهدي اهاليكم اللي مستنيه القرش اللي بتدخلوه من ورا فساتين الافراح اللي بتلبسوها، او الكاشميو اللي بتلبسوه، او باروكه بتلبسوها، او الحجاب اللي بتلبسوه وانتوا المفروض شباب. فربنا يعينكم على اللي انتوا فيه، لان من الشهره الشهرة ليها أضرار كتير، هي لها فوائد ولها أضرار، بس أضرارها أكتر. أضرارها إن خلى واحد شاب يطلع يعمل المنظر ده، خلى بنت برضو تعمل، تبقى تقلد الرجالة. دي برضو مناظر تقرف. ولا تروح تلعب كمال أجسام وتعمل نفسها راجل، طبعا احنا عارفين، أنا محبش أذكر اسمها أصلا. فالحاجات ديت تقرف الواحد، وعندي اشمئزاز منهم قوي. فربنا يهديكم ويهدينا جميعا يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.